اكسيون. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. donc معكم رزقي حبيب as known as رزقي تشانس. على بالي jamais درت هاد les vidéos تاع talking heads et c'est la première fois. bon اليوم ان شاء الله انا راح ندير لكم شغل breakdown تاع واحد la photo درتها اللي هي هذه، وتلقاوها في الانستغرام تاعي وديروا لي abonner bien sûr. هاد la photo علاه خيرتها je sais pas، نبحث لي وخلاص. donc bon كما راكم تشوفوا هنايا هذا صاحبي اسلام، صاحبي في الجامعة. هذه صورناها في جواب، واحد les chalets في جواب جايين تماك هايلين روعه، نكونسيكم باه تزوروهم bien sûr. ما نعرفش نهضر. bon la première chose كاع اللي راح نوريها لكم c'est la photo كيف كانت دايرة. ما كانتش دايرة هكا، اي كانت دايرة هكا. bon هذه كيف صورتها؟ صورتها ب la Canon تاعي، Canon 200 D، و j'ai utilisé وراه دقيقة ما جبتوش معايا lens تاعي اللي صورت به. صورت بال Canon 50 ملم the Nifty 50 1.8. كاع تعرفوه وكاع راكم رايحين تشوفوه ان شاء الله as beginners، parce que انا مازلت beginner ومازلت نخدم به. صورت بال format RAW، على بها تبان la photo هكا شوية غامله شوية. كيف خممت لها لهذا ال shot؟ بديت la première chose ضويت le sujet تاعي اللي هو اسلام. بما ضويتو راح تسقسوني، ضويتو بالتليفون برك، بالفلاش تاع التليفون. bon ما نقدرش نوريكم parce que راني نريكوردي به ال son. ضويتو وسيت كرييت واحد triangle يجي هنايا. bon انا ما نقدرش نوريه لكم هكا parce que je sais pas اذا راني مصورو ولا لا. لا en fait كنت صح كنت مكري هذاك triangle خشين خشين. mais في la photo كيما راكم تشوفوا هنايا صرا واحد triangle هنايا درناه كريناه بنيفو. تسقسوني علاه صورت بالجهة المظلمة؟ صورت منها باه تكون شوية cinématique. بزاف les films يستعملوا هذا l'effet تاع يصوروا من جهة dark باه تبان more cinématique. les interviews ثاني كيصوروهم من جهة dark باه تبان more cinématique كما راكم تشوفوا. وثاني كنت استعملت ال backlight. ال backlight هنايا واش راكم تشوفوا c'est les poteaux اللي راهم مور sujet تاعي. les poteaux هادو واش داروا؟ داروا هاد l'effet في الشاشيه تاع اسلام، c'est سيباراوه على ال background تاعي. كيما راكم تشوفوا هنايا راني داير هذيك اللومبا mais ماهيش تسيباري سوا سوا، mais راكم فهمتوا كيفاه شغل دير ال depth. bon كيما راكم تشوفوا هنايا يوتيليزيت بزاف editing هنايا، خدمت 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 خدمت. كيما راكم تشوفوا هنايا بديت بال exposure، بديت دائما بال exposure، درت حتى وصلت حتى ال résultat كي درت ال dehaze تاعي. après رحت لل tone curves تاعي، درت كرييت هذا ال S curve. كاين واحد ال tip اللي نقولها لكم parce que راح دير بزاف شغل ترجع الفوتو تاعك more cinématique. كاين هذه هنا هذا ال point بلوكاني مليح بلوكالي ال PC دقيقة دوك نعاود بلوكالي ال PC بلوكالي ال PC. C'est pour ça بديت les vidéos تاعي باه ندير les vidéos YouTube وندير دراهم بيكم ب les vues تاعكم ان شاء الله، وان شاء الله تعاونوني بال partage تاعكم. Merci merci. عاودنا رجعنا la photo تاعنا كيما راكم تشوفوا هنايا كرييت هذا ال S curve هذايا. كاين هذا ال point هو اللي شغل راح يدير واحد ال cinématique effect. شوفوا كي نطلعوه كيف يدير واحد ال blurriness، ماشي blurriness، واحد ال haziness plutôt. انا نطلعو هنايا، خيرت نطلعو هنايا. كيما راكم تشوفوا ال S curve لازم دائما ديروه في ال curves تاعك باه دير caractère la photo تاعك parce que راهي كانت raw. ثاني كاينه عفسه واحدة اخرى، هذا كيما راكم تشوفوا هنايا هذا ال backlight تاعي راهي شوية موف ولا بيضاء ولا. انا واش راني راح ندير؟ راح نرجعها زرقاء parce que راني داير هنايا l'effet هذا يكون orange شوية وهذا l'effet يكون زرقاء. Voilà شوفوا كيف تخرج. كي نوصلوا لل color grading نروحوا لل midtones تاعنا نديروهم bleu، shadows نديروهم ثانيك bleu، ال highlight انا خيرت نرجعهم bleu ثانيك puisque الضوء تاعي هو ال highlight هنايا، donc نرجعو bleu. لازم نديرو ريموف كروماتيك ابريشن وال profile. تاع ال correction تاع باه تزيد تسقم التصويره سوا سوا. ما نطولش معاكم عن ال editing، هذه هي ال edit التالية تاعها. Donc هذه هي ال breakdown تاع هاد la photo. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo. اذا حبيتوا نعطي لكم l'image raw ونخليكم نتوما تيديتيوها كما تعرفوا، ايديتيوها في Lightroom خير ولا Photoshop، اللي يعرف يديتي في ال Photoshop bien sûr. Voilà, c'était mon première expérience، ان شاء الله تكون عجبتكم. اذا كان عندكم quelques idées ولا نزيدوها ولا ماذا بيا انا يتعاونوني. هذه هي وهذا هو، ويعطيكم الصحة et merci.